سؤال. هناك أصوات قد تصدر من الإنسان، منها السعال، القحة، منها التأوه، الأنين. أحيانا واحد عنده آلام يتأوه، يئن أو عنده مشكلة يتأوه، أو مثلا يعطس، يسعل. هذه كلها أصوات. هذه إذا ما تشكل منها حروف، ما طلعت منها حروف، لا مشكلة. مرة يطلع حروف، عنده مثلا قضية نائبة نعوذ بالله بالصلاة، يقول ما يصير يقول إذا قالها صلاته تخرب، لأن حرفين، طلع حرفين هو بالصلاة. لكن أحيانا الصوت يطلع من صدره، صوت من دون حروف. إذا مجرد صوت ما تخرب صلاته حتى لو عمدا، أما إذا فيها حروف تتأثر الصلاة. زين، الحين تبطل. الإح تخرب، مو دائما هالشكل، أحيانا مجرد صوت إذا فيها فعلا حرفان تخرب الصلاة. لا يقولها، يعني يقدر يسد فمه ويتنحنح، يسد فمه ويتنحنح. إذا صدر الحرفان عمدا وهو ملتفت تبطل صلاته، ومو عمدا يجيب سجدتي سهو. وأنتم